انا ذاته لقريشه ده ذاته جايبه بتعب وبشقه، قاعدين ذاته ما فاضيين لانه اليوم كله شغالين. لكن العواطليه الشماسه الملقطين هو بيكون قاعد حارس الميديا، عنده شنو؟ بالله يقعد يحرس الميديا ده عشان يلقط لك قريشات. نصيحة يعني. فعشان كده بقول لك ارجع سفيه ما ترجع عاطل، لانه العاطل اللي هو يقعد زي ده كده بس يجي بس يا هو ليه قلة الادب مع النسوان، والله ما عنده شغل عاطل. في زول يا اخواني شغال كده، الناس شافت الغربة، وخاصة الناس اللي قاعدين في الخليج ديل. الواحد بيشتغل 10 ساعات، بيشتغل 12، بيشتغل 18 ساعة، الواحد بيشتغل دوامين عشان يقدر يعيش حياة كريمة ويعيش اولاده حياة كريمة. فاضي عشان يقعد يحرس الميديا؟ احنا ما عارفين انه الناس اللي بيشتغلوا ذاته شكلهم كيف وبيكونوا عاملين كيف. لكن الفاقد التربوي على الشماسة، على الناس اللي بعد الجوع لقت الشبع، والناس اللي لقت القرش ورا بيتخانقوا، بيكونوا ما مصدقين. خلاص الواحد بيعمل لك فيها يا دنيا ما فيك الا انا، يعمل لك فيها خلاص ابو عرام ضبان ذكر، احنا بنقول لكن الله يرحمه نفسكم بالله. خلاص يعني فترنا نحن من قلة الادب الكثيرة دي. والله انا بس قاعدة عاين سايد للدنيا دي، بهاي الدنيا ذات اقول مودياني من وين وجايباني من وين. اي انا بتقلبها يعني بالمناسبة، هاي هي هسه بقى لا في قليبه لا في كلوتها، كلها بقت ما في، لكن انا كنت بتقلبها يعني معلش يعني. والله يعني لا دخلنا ساكن لنا كيس، لا بعنا كيس، لا مولودين ومربيين في، عارفين ذات الدنيا دي ماشية كيف، عارفين ذات الناس دي بتعمل في شنو في الحياة دي. فما في زول يجي يقعد يتجنصص علي والله، ومعروف المخاليع ذاته شكلهم كيف. والله العظيم بناتي كتار، خليني هسه امشي اقول لبناتي كل واحدة عندها محادثة خاصة تجي تجيبها لي عشان اوريك البل كيف. ما في داعي للخساسات. شكرا يا اخوان. خلاص ثلاثة لا بنات النمر ده كيف؟ شوف النمر ده كيف. هنا قالت له شنو؟ بتقول شنو؟ موروكو قالت شنو؟ اطلع يا نمر ولا بتقول شنو؟ شكرا يا ملوكة. بتقول امرق يا نمر. شكرا والله. هيا انا كنت لي عزالي، كنت لي الحمد لله. شكرا. امرق يا نمر. شو النمر ده مرق، انا ذاتي لبشني خلعني والله العظيم. انا ذاتي خلعت لانه ومن قبل سامع الصيطات ديك بيتكلم عن المعلقات ديك، ما عارفه ذاتي المعلقات وين. يا اخوانا انا هاد افهم، يا اخوانا انا هاد، انا لما بكون بتكلم كده ما معناتها انا زعلانة ولا انا متوترة. هسه شايفيني قاعدة اتلفظ، شايفيني انا قاعدة اتلفظ، انا ما قاعدة اتلفظ، انا بقول كلام قلبي، في قلبي ده بقول، وبعد ما بموت لي تاني لي زول بمغسه اكلمكم. فاصل ونواصل. اي زول سالني داير ارد ليه بجي برد. اللي اداك الحق انك تجيب سيرتي وتتكلم فيني عاد ما قصرتي، هو برضو اداني الحق انه انا ارد. نقطة سطر جديد. لكن قصة تقعد تدعولك وتتسوى يعني اعمل فيها انه انا اي انت خليك كبيرة، اي انت خليك انت لا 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 لا، لا معليش، انا كبيرة ومحترمة غصبا عن عين اي زول، ومالية مركزي برضو غصبا عن عين اي زول، لكن برضو الدايرة ارد ليه برد، ما في شيء قد بيحميني الرد، برد والله. والثقة كده تشوف واثقة في نفسي شديد. والبدور سجمومه هنا عندهم جلالة، بقول البدور سجمومه. يا ملاك الليلة عاد الليلة السيء، الليلة السيء. تعال شوف كوكي، لا شحادتها لا جرت كسرت. كلمتكم قلت لكم انا دايما يعني الداعمين الاساسيين حقيني شنو؟ حريم. والله انا الداعمين دايما الاساسيين حقيني نسوان والله. النصيحة لا قاعد اجري لي لواحد اقول له تعالى دعمني، ولا قاعد اجيك اكسر لك تلج، ولا بقول لك دخلني، ولا سوي. انا ما عندي هذه البنات يمين بالله سحابه رابطه وسنداله ثابتة. نسوان. تلعبوا. هاديل شوفون هنا هسه بيشوفون ديل كلهم بنات نسوان كده راكزات، لا ما داير اقول اسامي، من ملاك دي للوليتا لمريوة لشجن لرحاب لمنو، ما يعني ما دايرة اخصم ظهر زول ما اذكر اسمه، لكن يعني بالله كلهم نسوان. شوفهم بيقفوا لي كيف، شوفهم داعميني كيف. كلم انت. شكرا جزيلا، عاجزة عن الشكر والله. شكرا لكم كلكم. هوي ما في كان واحدة تزعل ما قلت اسمها، لكن بجد ولا عزبة، عزبة دي بالسرين معاي. فأنا والله مبسوطة يا اخوانا. هي القصة ما غمتات ولا قروش ولا، لكن القصة إنه سند. أنا قبل بداية كلامي قلت لكم أنا واقفة على أرضية ثابتة جدا، واقفة على أرضية الحمد لله متينة جدا، وغزيرة بيكم، وقوية بيكم، وكبيرة بيكم، مسنودة فيكم شديد. يعني لما الحمد لله ما قاعدة أحس بوجع ظهر والله العظيم، لأنه يعني الأزمات اللي فاتت مرت بي ورتني ناسي شنو. فيا أنا أبقى قدر الناس ديل يا بلاش. عشان كده ليه لما نجي أشاكل، لما بلبس لي لون، لما لبست لك البنفسجي الليلة أنا عشان أجي أقول لك الكلام ده، لبست لك بنفسجي النصيحة بنفس ذاته. شوف البنات ديل الليلة جو وقفوا كيف. ده الكلام يا اخوان الحمد لله. امرق يا نمر الليل، قال نمر مرق ويا الاسد ذاته الليلة سيء. شكرا شكرا شكرا، عاجز عن الشكر وختامه مسك بجد. التوب طبعا من برنس يا اخوانا، برنس للثياب التوب ده منه. ايوه قبل ما انسى يا اخوانا، ناس برنس، معرض برنس عندهم معرض هسه حيفتتحوه في الشارقة في دوار الساعة. يوم الافتتاح حيكون في سحوبات وفي هدايا حيوزعوها للناس. فأنا حوريكم اليوم عشان الناس القريبين، ناس الشارقة والناس اللي في محيط الشارقة، يعني ممكن تمشوا تحضروا، لأنه حيكون في سحوبات وفي هدايا وفي حاجات رهيبة شديد. احفظوا ثيابي، أي توب أنا لبسته هنا بشيل screen وأمشي أقول أنا دايرة ده، ما عندكم أي مشكلة. وحتى يعني البيع هم بيبيعوا يعني سعر اقل من سعر الجملة، لانه هم موردين. عرفت هناك زمان في السودان ناس بتمشي سوق ليبيا عشان تشتري من الموردين ذاته اللي هم اللي بيبيعوا لتجار الجملة، هم موردين بيبيعوا لتجار الجملة، عشان كده اسعارهم يعني شوية شديد، يعني ما غالية، اسعارهم مناسبة. يا اخوانا الناس ما تتعقد، لكن يعني اقدر اقول لكم انه هنا يعني في المنصة بتاعت التيك توك يعني كل زول بيكون عنده داعمين، عرفتوا؟ ما الداعمين ديل هم اللي بيرفعوا لك المستوى بتاع الصفحة حقتك، ال live ذاته مستواه بيترفع بشنو، بالدعومات والحياة الزي دي، عرفتوا؟ فكل زول بيكون عنده داعمين، حتى الشحادين برضو عندهم داعمين بيدعمون، لكن داعم لداعم فوق وفوت يا اخوان. انا عارفه انه في ناس عندهم داعمين محددين، فلان وفلان ديل بيدعموا فلان وعلانه وفي التكانه، يا اما بيعزموك بيسوقوك بيعزمك بيسوق، ما اقدر اتدخل في حاجات الناس وفي حياة الناس الخاصة، انا ما بتدخل فيها. انا بس بقول لك انا الفرق بينه وبين الناس شنو، انا داعميني بناتي وداعميني اولادي، ديل داعميني، لا عندي ونسه خاصة مع زول، لا قاعدة اكسر تلج، لا قاعدة امشي اترقد لزول. انا الناس الداعميني داعميني لمحبة خالصة، محبة خالصة كده بيني وبينهم، هم داعميني عشان ما عشان اي حاجة تانية. فعشان الناس ما تودي الكلام كدي وتجيبه كدي، والله محبة خالصة، وزي ما انا بحبهم هم بيحبوني، ولا اداك حقه ما خلى لك شيء، نصيحة. فهم محبة خالصة عشان الناس الصفوف تتمايز. فهم قاعدين يصوتوا ويوتوا بيقولوا المرة دي الداعمة منه، لفوا كدي. أول حاجة قالوا تكون هنا يودوني لناس نقط نقط، ثاني قالوا لا لا لا، دي قالوا قال تكون مأسونية، قال تكون تابعة دعمها عليك النبي. شوف كلام الدنيا، يعني ما بيتخيلوا إنه ممكن زول يعمل له زول، يعني يعمل له لزول حاجة ساي لوجه الله، يعني ما بيتخيلوا كده. هم بيقولوا لا دي جهة معينة سانداها وواقفة معاه. لا والله العظيم أنا حتى هسه اللي بيدعموني دول في ناس ما بعرفهم أساسا شخصيا، بعرفهم أسماء بس، لكن يشهد الله في ناس ولا بعرفهم شخصيا ولا عارفة ذاته أشكالهم كيف، وواقفين معاي وداعميني كتار. وفي ناس متبرعين يعني جا دعمني بيجروا يخشوا في الخاص، دعمتها ليه؟ ما كان تعمل ليها، ما كان تسوي ليها، المرة دي فعلت فيه. انا ومع ذلك الحمد لله رب العالمين انا ماشية الحمد لله بفضل الله تعالى. فاخوانا شاكرة ومقدره، الليلة مبسوطة جديد، الليلة عاد مبسوطة، الليلة سي، الليلة سي، الليلة سي، والله الليلة مبسوطة بسطه. انا خلوها ساي. شاكرة ومقدره لكم كلكم لحد ما نتلاقى باكر باذن الله. محبات يا اخوانا، والله الليلة محبة كده ده ما عادية، والله مبسوطة شديد يا اخوانا بجد. انت لما تقول كلام قلبك ده بتحس انك خفيف مرتاح، يعني ما في عبره خانقاك، ما في حاجة كده لا لا، ما في ولا حبوب مفاصل ولا بتاع. الليلة يعني معنويات معنويات، والله الليلة ما شاء الله تبارك الله، فتوحات فتوحات فتوحات. مغداد كيفك ابوي؟ ان شاء الله طيب. شاكرة ومقدره لكم كلكم، اكتفي بهذا القدر. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، استغفرك وأتوب إليك.